صباح النور الاخوات، صباح الورد وصباح الياسمين. اليوم ان شاء الله باذن الله خارجه، ان شاء الله باذن الله عندي واحد الروتين خفيف هكا غادي نشاركو معكم. المهم ان شاء الله باذن الله غادا للمدينة محمد الخامس. المهم من هنا كنشوف طاكسي ولا هوندا. يعني بصراحة داك البلاصة بعيدة شي شوية، على داك الشيء انا كنحاول ما امكن نخلص الشغال ديالي باش كنجي مع بنتي خارجه من المدرسة نيشان. ما كنبغيش نجي ولا نتعطل في شي بلاصة وانا في شي بلاصة وبنتي خرجت من المدرسه. يعني راك عارف اللي كاين. هذاك الشيء كنمشي نخدم شغالي، كنوض في الصباح بكري وكنمشي ندير الشغل ديالي اللي في الزنقة كامل، باش غير كنجي للدار ملي كيجي الوقت ديال المدرسة ديال بنتي كنمشي نيشان نجيبها وتنجيب. المهم هانتوما معايا وشوفوا. انا جيت لهذا المحل هذا فيه الماكينات، فيه المهم اثاث منزلية وداك الشيء. بصراحة راكم عارفين ام اسينات ما كتشريش الحاجة وتحطها، ولا حقا عندها واحد الحاجة وغادي تمشي تشريها وتحطها كما العادة. صراحة التبذير ما عندنا علاش. وثاني راه الله يحسن العوان لكل واحد، الله اللي مطلع على الظروف ديال اي واحد، ولكن قدر الله ما شاء فعل. ام اسينات 5 شهور وهي كتصبن بيديها، خسرت ليا الماكينة وكنصبن بيديا، والحمد لله. اش غادي نقول لكم الاخوات، دوزت واحد 5 شهور كحلة كنصبن، وملي كنصبن كنخرجهم ننشرهم كنلقاهم زوينين، حيت كنصبن غير بيدي بلا فراكه، فهمتوا. تهرست ليا الماكينة وبقات كتسيل وخسرت ورجع كيضرب فيها الضو، وحاولت معاها ما امكن صيبتها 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 ساعة ما بغاش تصيب. وكانت عندي الماكينة العادية. جيت هنايا البنات عند هاد مول المحل. المهم راه كيدير التصرف، ولكن ماشي يعطي لك الحاجة وتا تخدمي بها وانت كتجي كتصيبي، لا، كتقدري تعربني عنده الحاجة وتبقاي تخلصيها له étape étape حتى كتكمليها. المهم هادشي اللي غادي نقول لكم البنات. راه كلشي المحلات كيتعاملوا بهاد الطريقة، اما كيتعاملوا كل واحد وكيفاش التعامل ديالو. المهم انا ديك الطريقة ديال بانني نجمع شوية ونعطي حسن ليا من هاد الطريقة. بصراحة البنات الا ما درتوش بحال هكا راه ما عمركم توصلوا للحاجة. المهم كنت غادي نشري ماكينة عادية، ولكن يا البنات واصلين حتى 30 36، وهذوك الصغيورين انا ما مولفاش ناخذ وحده صغيرة وداكشي، انا كانت عندي وحده كبيرة بحال كتكفيني. المهم هادشي اللي كاين البنات، حاولت ما امكن نشوف شنو شي ماكينة. المهم ملي لقيت 30 كدا و30 وانا نشوف هذه ديال الاوتوماتيك. المهم على حساب كما قلت لكم البنات. دابا انا راني رجعت للدار، هنا راني جيت كنجمع داري كما كتشوفوا. جمعت حيدت البلاصة اللي غادي تكون فيها سميتو. جا ال plombier شاف ليا البلاصة اللي غادي يكون فيها الماكينة، قال لي هي هذه لان قريبه للماء وداكشي. قلت له صافي. المهم البنات ماكينة اوتوماتيك صراحة هي شي شوية كتعاون، لان ما كتبعيهاش بالتعصار. ماشي كديري ماكينة تصبن وانتيا حقا مشيتي تجيبي بنتك من المدرسة ولا مشيتي تخدمي شغل، تولي تجي عاوتاني حيدي جلابيتك وتولي تشقي وداكشي. انا بصراحة كنت غنشريها العادية، ولكن قدر الله ما شاء فعل وكتبت ليا هادي. الله يجعل سيدي ربي يكتب علينا مكاتب الخير. وبصراحة بنادم يشري انا من النوع اللي ما كنشريش الحاجة ونحطها قدامي غير حيت باغا نشريها حقا عندي حاجة لا، انا عزيز عليا حتى كتتقاطى الاجل ديال ديك الحاجة عاد كنشريها. المهم انا الماكينة ديالي دوزت عندي دابا راه طالعه في 9 سنين تبارك الله. المهم هنا راني كنشرح لكم على شي موضوع حتى ما نعاودو لكم النيت. المهم الماكينة ديالي دوزت عندي شي طالعه في 9 سنين دابا، وبصراحة انا كنت مقنعاني ما عنديش مشكل بتاتا البنات، يعني باش تكون عندي ماكينة عادية ولا اوتوماتيك ولا حتى شي حاجة، لا عندي مشكل بانني عندي شي حاجة صافي راه عندي. اللهم ارزقنا القناعة، القناعة راه زوينة، ولكن فاش كيكتب عليك شي حاجة راه كتبت عليك. دابا ملي كتلقاي الماكينة العادية دايرة كدا و30,000 ريال، شنو غادي ديري؟ انا ديك كدا و30,000 ريال جمعتها بالزز وحيد وبالك ودرت الزز على راسي بطبيعة الحال، ومشيت ديتها للسيد ووليت عاوتاني جمعت عاوتاني وكندي هكا احسن. البنات الا ما درتوش هكا راه ما عمر زعما تحلموا بانكم تشريو شي حاجة اصلا. عندك الطريقة وعندك الكريدي اللي كيقدر عليه، انا ما عنديش مع الكريدي صراحة، شي حاجة ديال الكريدي ثقيلة وداكشي راه ما عنديش معاه، وما كنخاف ما نقدرش نخلص ونقدر نطيح في شي مشكل، راه اللي خاف نجا. هادشي اللي كاين البنات. هنا كنقول لكم البنات انا جبت هنا الفرن هنايا وخفت من الضو وخفت على الثلاجة تخسر لي. ودابا شنو درت؟ درت هاد والبوطه جاني الحبل ديال هذاك ال tuyau ديالها جاني طويل بزاف اللي باش نحطه، وخفت هذاك ال tuyau ندخلو ورا الفورنو. البنات نتوما اللي عندكم شي افاده فيدوني في هذه القضية. نتوما ديك الفورنو الا درتو دخلتو ورا الفرن داك ال tuyau خفتو يتلوى وشي نوبه يخلعني يدير شي صوت ويخلعني. على داكشي راني كنقول لكم البنات شوفوا معايا. وخفت على مني يسخن الفران عاوتاني على حساب هذيك ال partie ديال الضو ديال المهم ديك اللعيبة ديال ال prise. المهم راني واحله في راسي، الله المستعان. بالنسبة لهذا الفيديو البنات، انا راه شريت الماكينة هذه شحال هذه، ودابا دايرة طالعه في 3 شهور ولا مع 4 شهور، ولكن الفيديو عاد كنديرو حيت كنت عيانه شي شوية وكانت عندي شي ظروف، ما قدرت الصراحة انا نصور ولا ندير شي، ما قدرت ندير المونتاج، اما التصوير راني كنصور. المهم هادشي اللي كاين البنات. كما كتشوفوا انا راني حولت هنايا ودرت بيناتهم الشبكة ديال الخضرة، ولكن انتم كما كتشوفوا l'espace خليته هنايا ودرت هنايا هاد المجوره، واخا جاو في الطريق ولكن غنولفوا. راه اي حاجة في الكوزينة راه صراحة كتحس لك، ولكن كتولفوا، ولكن للضرورة احكام. كاين شي حوايج كيتفرضوا عليك. انا الماكينة ما لقيتش عندي في شي بلاصة فين نديرها. بصراحة كنت غنحيد واحد لافابو عندي في المدخل ونديرها تما، ولكن ما صلاحش وبزاف ديال الحوايج. والحمد لله، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. الحمد لله غير مني ربي يسر فيها وسخر فيها، انا الحمد لله فرحانة. المهم انا شريت الماكينة النوع ديال فينيزيا. المهم كاينين عنده فيتكو، عنده سيرا، عنده LG، عنده جميع ديال الانواع واشكال. المهم انا سولت في جميع البلايص وهو اللي كتب لي، ما كنعرفو ما كيعرفني، ما عمرني شريت من عنده، هو اللي كتب لي شريت من عنده وصافي. والله يرزق كل مسلم والله يسهل على كل مسلم. وصراحة انا هنا كنقول لكم كنهضر لكم على الضو، راني غنموت بالخوف غير على الضو. المهم انا فرقت بين الثلاجة هنايا الناس كما كتشوفوا هنا راني جا ال plombier وبرانشاه ليا مقاده صافي، صايب لي كلشي الامور. وحاجه واحدة اخرى البنات، راني ما شريتلهاش الطبلة، شريت لها واحد اللعيبات بانطوزات عطاهم لي هو، قال لي هما معاهم، يعني عطاهم ليا. البنات فاش كتكون الماكينة كتنشف كتكوني دايرة الطبلة كتبقى تحرك كاملة، ولكن هاد البانطوزات ما كيخليوش تمشي وتجي الماكينة وبزاف ديال الحوايج، وخلاو واحد l'espace بين الحيط وبين الماكينة. البنات هادشي اللي كاين البنات، الحمد لله، اللهم اديم نعمه وحفظها من الزوال. عرفتي شحال وانا جالسة بلا ماكينة وما لقيتلاش الجهد صراحة. عندي ظروف وحدين اخرين وكنسد من هنا باب وتحل ليا باب ونسد من هنا باب، وداك عارفين البنات. الله يدير الخير والحمد لله على كل حال. والحمد لله انا الحوايج كاع ما كنت كنرضى عليهم كاع نشرهم حتى قدام الناس، واخا كنصبنهم باريال ونعاودهم بالصابون، نعاودهم بالصابونه وداكشي وها جافير وداكشي، وهكا كيجي في شكل دار البنات والله العظيم. المهم كما قلت لكم البنات راه كيجي في شكل داك التصبين فاش كتصبني بالصابونه الحجرة وكنعاودهم باريال، واللي في جافير غادي كنديرهم في جافير كما قلت لكم، وهكاك ملي كنشرهم وكنحطهم في الشمس كيبانوا لي فيهم الطبايع وفيهم الوسخ، واخا الطبايع سبحان الله العظيم راه كتحيدهم الشمس. ولكن الحمد لله دوزت واحد 5 شهور، واحد 5 شهور رجعت من ال zéro، ولكن الحمد لله الحمد لله الحمد لله ونعم بالله. الله يرزقنا ويرزق جميع المسلمين اجمعين. نطلب الله السلامة ونطلب الله الرزق، الله يسهل علينا وعلى جميع المسلمين اجمعين. هنا راه البنات كيورينا كيفاش نشفوا، كيفاش نديروا نخدموها. المهم باش ما نرتكبوش شي غلط انا درت فيديو هنايا اولا اللي باش نكون نوبه كنرجع نشوف عليها، وثاني حاجة باش نحط لكم الطريقة. المهم البنات هذه راه الماركة ديال فينيزيا، فيها داكشي ديال القطن، فيها كيفاش تخدمي بالجين، كيفاش تخدمي بالحوايج العاديين، الحوايج اللي غير ديال الصلاة يعني كيكونوا خفافين، يعني ديك ربع ساعة كديريها لهم مع اريال. كما كتشوفوا البنات هذه هي الماكينة ديالي، الله يدومها عليا نعمه ويحفظها من الزوال، والله يسهل على الجميع يا ربي ويوفق. بنات اللحظة الحاسمة غنمشي نخلص الضو والماء، غنخلص الضو والماء غادا البنات. لهنايا عنده واحد التسهيلات، غادي نمشي نخلص الضو والماء. صراحة كنت مشيت نشوف جارتي اختها ولدت، مشيت نشوفها وقالوا لي جلسي ديري معنا ال goûter وداكشي، قلت لهم لا غادي نمشيو. هذاك راه traiteur كما كنوريكم البنات، traiteur مفتوح حدا، المهم حدا واحد l'école تما في حي المسيرة. المهم قلت لها غادي نمشي نخلص الضو والماء حيت كيخدم داك التسهيلات في العشية، وعاد ان شاء الله باذن الله نرجع عندكم. داكشي اللي درت البنات، غادي نمشي نخلص الضو والماء وغادي نمشي نرجع ندير معاهم ال goûter في نفس الوقت ونتعاودوا شي شوية. انا اصلا هذيك السيدة عزيزه عليا وصاحبتي، المهم هادشي اللي كاين، وبنتها صاحبتي وكلشي هو هذاك البنات. المهم كما كتشوفوا هذيك راه الطوموبيله ديال داك ال traiteur اللي حدا المدرسة ديال كما تشوفوا البنات. هذاك ال traiteur راه حدا الجيل الواعد، l'école ديال الجيل الواعد حي المسيرة. كيطيبوا الطياب تما، كيشيو يدوه جاهز للمناسبات وداكشي. المهم انا كندير لهم اشهار فابور. المهم انا البنات راني رجعت كندير الاشهار، كندير الاشهار والله نخلي الفيديو بحال هكا. كندير هنا ال goûter مع المهم جارتي، تبارك الله، اللهم اديم نعمه وحفظها من الزوال. هاد الكلمة شحال من مرة قلتها في هذا الفيديو اللي فيه شي طبيعة ما تهيتش. المهم هنا راه الاخت ديالها كتينا، وهنا كما كتشوفوا العطور وعارفين الطبيلات ديال الصحراوه يعني. المهم ال goûter البطبوط سميتها اول مخمار. وداك سميتو الكراس والفاكهه، ومن ال confiture، العصير، الحليب السليم. وتياتنا الله يعطيهم الخير. الناس كما كتشوفوا ملي كياكلوا داكشي، ملي كتبغي تمشي بحالك من عوائد ديال النواحي ديال الصحراء كاملين الجنوب. سمحوا لي على الصورة بعداك مقلوبه، ولكن نسيت صورت بحال هاد الطريقه. كيعطوك الريحة تمسكي ويبخروك وداكشي. المهم تبارك الله كلشي صوابيين، الله يجازيهم بالخير والله يكرمهم والله يسهل عليهم. الحمد لله، والله يجعل ربي يتربى في عزهم هذاك الشيء اللي زاد ليهم ان شاء الله باذن الله. والله يسهل على الجميع، اللي عنده الله يبارك ليه، واللي ما عندوش الله يجعل سيدي ربي يفك حزامه، والله يسهل عليه وعلى جميع المسلمين اجمعين يا ربي، وترزقنا باش نكونوا مع وليداتنا ويوفقنا ان شاء الله، ويكونوا شي جيل واعد نيت يا ربي. الله شوف البنات، انا عاجبني حالي كندير في الرويح. انا راه العشق ديالي هو الرويح والكريمات، لا اله الا الله محمد رسول الله وصافي. المهم انا فرحانة هنا، راني جالسة غير مع بنتها، تحية رانيا، راني جالسة معاها وهما مشاو للسبيطار يشوفوا الاخت ديالهم وها وديو لها العشاء، حيتاش مشاو يشوفوها مني ولدت في الصباح، يمكن ما شافوهاش. المهم هما مشاو وجلست انا مع بنتها وجلست كنصايب الروايح. بقات كتقول لي هي مسكينه: ديري هادي راها زوينه، ديري هادي راه زوينه، حتى دزت عليهم كامل وراه كنموت بالضحك. قلت لها غادي نسالي كلشي وعاد نمشي. المهم نتمنى ان شاء الله البنات يعجبكم الفيديو، وإلا عجبكم الفيديو ما تنسوناش من ال like والتشجيعات ديالكم فضلا وليس امرا. واسمحوا لي كنتعطل عليكم حيت الظروف وصافي، وانا راني في البرد كناكل الدقه، كناكل العصا في ديك الغدة الدرقيه، كيمشي لي الصوت وكنعيا، ما عرفتش كنعيا في الجسم ديالي البنات، كيمشي لي الصوت ما فهمتش علاش، وعندي ظروف. الله يدير تاويل الخير لنا وجميع المسلمين اجمعين، الله يكون لنا ولكم وجميع المسلمين اجمعين، الله يرزقنا ويرزقكم ويرزق جميع المسلمين اجمعين الرزق والستر مولانا يا ربي. يلا بسلام عليكم، الى فيديو جاي ان شاء الله، ونتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير.